رمضان وعسى الله يعود عليكم صحة وعافية. قررت اني اغير مكان ماكينة القهوة. كانت هني تذكرون، الحين بنحطها هني وبرتب لكم هذا السكشن لانه هني في بلاك واحد فلازم نحط اكستنشن، خاصة اني بحط الغلاية. فاللي بسوي بخش الكهرباء ورا هني ونحطه هني كذي. خفينا الوايرات، هذا لازم بعد يتعلق عدله. ولفيت الواير عشان ما يصير وايد مبهذل. نحطه سيارات حمودي، نخش كل الوايرات ورا. انا ما احب الوايرات تبين. ممكن نجيب زرع نحطهم كذي والغلاية شكل هذه اللي فيها الشكر، الشاي، كبسولات القهوة. مع انه هذه ما تحتاج كبسولات كانت قديمة فنقدر نشيل هذا، بس الحين بخليه بس كشكل. هذا خالي. ابي صينية بحط فيها طول ماي، فنايين، شو عندنا علينا، فضروري نحطها مع زاوية القهوة. طبعا احنا لان الكافي كورنر موجودة بالمطبخ فالثلاجة يم الماكينة، ففي اشياء وايد ما احتاج احطها، لكن انا برتب لكم اياها بطريقة تخيلوا ان هذا اليونت او هذه الزاوية موجودة بالصالة. شو الاشياء اللي نحتاج نحطها في زاوية القهوة؟ بالمطبخ معناته فنايين يمي، ماء يمي، كل شيء يمي. لكن اذا برا لا، نحتاج في اشياء وايد نحطها ما تكون قريبة. راح احط هالزرعتين هني كذي، نغطي بعض الوايرات الموجودة، واكيد ما اصير فرح اذا ما حطيت الطريقة هذه. وبنحط هني اذا احد يبي شاي، انا شلت هذيله، وبحط الشاي هني وبحط باشياء جزاز احلى. اي تحفة من التحف اللي عندي. نحطها كذي، نحط هذه هني، نحط ماي، فنحط ممكن الشاي هني بهالطريقة. واحد ثاني نحط شكر كيوبس هني. إذا بتحطون كبسولات القهوة ممكن تحطونها هني. أنا مثل ما قلت لكم هذه ما تحتاج، فيها قهوتها منها وفيها. ممكن نحط كبسولات القهوة هني، ممكن نحط نوع ثاني من الشاي جرين تي، ممكن هني اللي يكون أكبر من الإسبريسو. تحطون الفنايين، ممكن تحطون فنايين قهوة، فنايين شاي، كيفكم. أنا بس بحط هذا الحين راح أشيلها لأن ما لها أي حاجة. ممكن نحط لنا جلاس شاي. غيرت رأيي، حطيت هني الشاي وكبسولات القهوة حق اللي محتاج. هني بحط حلو، فعندي هذه. طبعا أي شيء تحطونه في كورن القهوة يفضل إنه يكون مغطى لأنه ما نبي يتوصف. فقررت أحط هذه هني بالنص كذي. دنيت هذه شوية شيء عشان ما أشوف الواير، أغطي الواير كثر ما أقدر. فترتب مثل ما تشوفون، صار أرتب. أحب الأغراض تنحط بصينية من بدال معني عيش. وأبي هذيل الكوسترز اللي نحطون تحت القلاصات، هم حلو إن إحنا نخليهم موجودين هني مثلا كذي، عشان إذا أي حد ياخذ قهوة وماي ياخذ معه واحدة يحطها تحت البطل
بالهذا أو حق الجلاس. الشاي يم الغلاية. خلنا نشوف، أفكر وأقول لكم. خليني أفكر شلون أقدر أرتب هذه المنطقة. هذه لهني عاجبني صراحة. أنا حقي هني ماني محتاجته لأنه لا أستخدم كبسولات، ومثل ما قلت لكم أنا بالمطبخ أساسا فما أحتاج. بس لقيتها بحط كلينكس من بيسز باي فرح. وايد أحب هاللونين مع بعض، هذا الأزرق التيل بلو مع الأحمر طاش حالاته، فبحطه هني وهم ماشي مع هذا. صار عندنا كلينكس هني. وتقدرون تكبرون الصينية وتحطون قلاصات أكبر حق الشاي والماي وغيره. فكذي خلصنا زاوية القهوة. وايد حلو هالفلتر. شفت لكم زاوية الكوفي هذه صار فيها بعض التعديلات بعد المشاورات وبعد الكومنتس اللي وصلتني منكم، فعملنا شوية تغييرات. دنيت الطاولة هذه للزاوية هني عشان أحط الغلاية هم هني، ونفس الوقت خلاص نغطي الواير اللي كان زاعجنا أساسا بالبداية. أنا ما شلون ما فكرت في هالموضوع. أحد متابعيني الله يسلمهم قالوا لي فرح حطي الغلاية يم الماكينة وبس ما تشوفين الواير. خلينا نعدلها ونحطها كذي. أصلا كانت أسهل الحين كذي عشان الاستخدام، كانت أول كذي بالزاوية هناك. فرد نخلي هذه البنوتة الحلوة هذه هني، ونحط هذه هني طول الماي الحلويات وفناعين القهوة. هم هني ردينا الكبسولات والشكر وكذي. صراحة حسيت هم محتاجة أحط كواب كبيرة، إن هذه بس حق الإسبريسو، وإحنا قليل ما نشرب إسبريسو، نشرب أمريكانو، نشرب كابتشينو. فاللي راح أسويه هم راح أحط كواب كبيرة هني وبنقل الماء ورا. نحط هذه هني وأحط فنيان هني عشان نسوي بالانس، ما يكون هني بس أبيض وهني رمادي. فأحسن شيء إن نسوي كذي. لا هذا كذي وهذا كذي. يعني هذا الطريقة وايد أحلى من أبيض هني ورمادي هني. صاروا الحين سيمتريكل، يمين نفس اليسار، ونحط الماء يمين ويسار. وأحب أحط هذه عشان لما مثلا بسوي القهوة أخذ هذه معاها، وما أحب أحط الكوب على طول على طاولة، خاصة إذا كان خشب. حرارة الكوب ممكن تسوي علامة على الخشب، فهم ممكن نحطها هني بالطريقة. أجيب الغلاية شوية قدام، أجيب الماكينة شوية قدام. وايد أحب هذه الزاوية بالليل، خاصة بالإضاءة المخفية اللي موجودة تحت الكاونتر، تحت الأرفف. ترى سهلة يعني، تاخذناهم من إيكي هذيلة وركبنا ترنكيات بيضاء. مو الحل الأنسب ترنكيات بيضاء، ولكن ما بالواير مكشوف ولا أبي أخرم. على العموم ما تبين بالمرحلة هذه وانتي واقفين هني. وعشان تخفون الإضاءة حلو إن تسوون يكون دائما في شفة هني يبين الضوء، لكن ما يبين مصدر الضوء. وإضاءة الكاونترات بهذه الطريقة بالمطابخ أفضل من السبوت لايت. لاحظون أنا فوق ما عندي ولا سبوت لايت في مطبخي، في سبوت لايتات معينة وفي معلقات وفي إضاءة داخل الشفاط، لكن الكاونترات كلها كذي، لأن أصلا هذا النوع من الإضاءة وهذا النوع من الإضاءة أفضل من السبوت لايت. بالمطبخ إن شاء الله كاونتر قاعد أقصص وفوقي سبوت لايت على السقف، الظل مالي راح يكون على الشيء اللي قاعد أسويه. إحنا هذا ما نبي لا بالطبخ ولا بالدراسة. فوجود الضوء قدامي أفضل من وجود الضوء فوقي أو وراي. فأهم مو بس جمالي، هو ضوء عملي وفانكشنال أفضل حل للمطابخ. احنا قاعد نتكلم عن الإضاءة، خاصة إضاءة المطبخ. وايد مهم إنه يكون عندنا أكثر من تيار كهرباء أو نسميه سيركتس، بحيث إن أقدر أنا أفصل
أنواع إضاءتي بسويتشات مختلفة. يعني عندنا هذا اللي يكون تحت الكاونترز، وبعدين عندنا اللي داخل الشفاط، بعدين عندنا المعلقات، بعدين عندنا 4 سبوت لايتات، 2 هني و2 هني. فعندي 4 تيارات للإضاءة. أقدر أنا أقرر شنو أبي. إذا بالليل جاي أتعشى قاعدين نطبخ أشغل هذه بس وآكل. إذا بس بطبخ أشغل هاي مشكلة التيارات، هذا وايد حلو حق الطبخ. أسحب شيء، ركبت شفاط عادي ستينلس ستيل عادي واصل للسقف، وبعدين غطيته في هذه المادة اللي أنا أستخدمها في بيسز باي فرح. هذه سويناها لأكثر من شفاط لأكثر من عميل بالمقاس اللي تبونه، بالتشطيب واللون اللي تبونه. طبعا الستايل واحد اللي يسمونه السكواشت، لكن ممكن نسويه باللون أي لون تبون. بالأوقات اللي المطبخ نبي يكون منور بس ما له استخدام، دائما نشغل بس هذه الإضاءة اللي تكون تحت الكاونتر. هذا أغلب الوقت مشغلة عشان اليهال لما يدشون ما يعني يلاقون طريقهم. والسبوت لايت نشغله وقت الشغل لما يكون مطبخ في شغل، وإضاءة الشفاط وقت الطبخ، إضاءة المعلقات وقت الأكل. فيصير في دراما. أنا أحب الدراما، أحب إني أسوي دراما بكل مكان أشتغل فيه. بس شوفوا لازم مشكلة السويتشات التدودة، وكل أقول بحط علامات عليهم وما أحط. المطبخ كله من إيكيا. دائما أنصح بالمطابخ خاصة بالكبتات إن ما تحطون أرفف، تحطون أدراج، لأن الأرفف يصعب الواحد يوصل للأشياء اللي ورا، لكن الأدراج تخلينا نوصل لآخر زاوية شو يسمونه بالدرج. فدايما استبدلوا أي رف بدرج. والحلو في مطابخ إيكيا إن ذا اليوم أنا قررت أغير رأيي، قلت والله أنا ناقصني أدراج عميقة حق جذور، أشيلها 3 أدراج، أروح أشتري أدراج جديدة وأركبها. دائما هذه الأشياء متوفرة ما تنقطع، عرفتوا؟ يعني مثلا هني أنا حاطة أرفف وايد صعب إني أوصل ورا، يعني أفكر إنه أبدلهم بأدراج. وفي عندهم أدراج تتحمل وزن عالي، تتحمل أوزان الصحون هذه. فشكلي بعد الحظر وبعد ما تتضبط الأمور، وأدري إن إيكيا عندهم وايد زحمة وطلباتهم شوية مطولة، راح أبدلهم كلهم. بس نشوف، أعتقد البيبان لازم تتعدل عشان السحب. نشوف الموضوع، تنتبهون على هالشيء. شوفوا مفصلة باب الأرفف، وشوفوا مفصلة باب بارزة. فعشان إذا بتروحون تغيرون تنتبهون حتى المفصلات تتغير أو ينعمل تتغير، هذه تغير ينعمل لها adjustment أو جديدة. الأسئلة اللي جتني من آخر مرة من وين خلينا أقول لكم. هذا شريته من هوم سنتر، سجلوا هوم سنتر، بيسز باي فرح، تيراكوتا، ID ديزاين. هذه جتني هدية، أعتقد موجود بآيا كوكو. هذول أخذتهم من بالي مو من الكويت. هذه أخذتها من تركيا. الماكينة من الوزان. هذه الكواب من اسبريسو نفسهم. شنو بعد؟ غلاية، غلاية مو كانت أقول غلاية. فقلت لكم بالضبط كل شيء وين. نعيد: هوم سنتر، سنتر بوينت هوم سنتر، بيسز باي فرح، تيراكوتا، ID ديزاين، أموت عليهم هذيلا. أعتقد آيا كوكو لأنيتني هدية. هذا بليس مات حق تحت الصحن، بس أنا حاطته مثل الشرشف هني، من فرح هوم، في عندنا أكثر من لون. وهذه الصينية الخشب حلوة، فيها نقشة داخل، شوفوها، أخذتها من أفكاري. وسلامتكم. هذه الكراسي موجودة عندي بفرح هوم. الجزيرة ككبتات أخذناهم من إيكيا ما كل واحد يسميها طريقة. والرخام أخذناه من القضيبي
لبسنا على الجزيرة، حطينا خشب وبعدين لبسوا لي إياها رخامة كاملة أرابسكاتو. باجي المطبخ، مطبخ قلنا لكم من إيكيا، ولبسته هذا كوريان أبيض. وهذه سمكتنا الحلوة، كانوا 2، واحدة أعطتكم عمرها وبقت واحدة. بقول لكم على سر وايد لذيذ. سلطة، في سلطة أسويها فيها سبينتش، أوكي، بس سبينتش. نقعوا تمر وبصل أحمر بخل وخلوه كم ساعة، بعدين شيلوا الخل وحطوا البصل والتمر مع السلطة مع السبينتش، وشوية بلسامك، أوليف أويل، ليمون، وحطوا معاها صماء وذوقوا طعمها، ممكن شوية مكسرات إذا تحبون. شنو أكثر شيء تستهلكونه بالبيت وما يصير ينقطع؟ إحنا اللبن، دهال دايما لبن، الروب واضح عدد الروب، والفواكه رقي، عنب، فراولة، عنب أحمر، دايما الفواكه والروب واللبن، هذا دايما. يعني حتى بالحضر نروح الجمعية بس عشان هذيله، روب، لبن، فاكهة، شوية عفسة ثلاجتنا هاليومين في لها ترتيب. صورت لكم وعطيتكم معلومات حلوة، بكافئ نفسي تيراميسو صناعة بيت بسويها ري لأختي. تبون أقول خلي يسوي لكم فيديو يعطيكم مقادير؟